صار بهذا الواقع. في موجة كبيرة عم بتصير بلبنان بما يخص ال recycling وإعادة التدوير، والحمد لله أنه كنا نحن من الأوائل الأشخاص اللي عم نطلقها بالبلد.